Yo شباب، السلام عليكم. يلا حيو شباب. هسه راح اسالكم سؤال شباب، هل احنا بسماية شباب، احنا عندنا مشهور ببسماية سيارتهم موستنج وتشالنجر واسمهم وعندهم قناة على الانستا والتيك توك واليوتيوب؟ اي شباب، اكيد عندهم. هسه تحسبوني من هو المشهور؟ هسه تتوقعون. هسه شباب، شو تتوقعون؟ مازن الامير صديقي مشهور؟ لا. عيسى صديقي؟ لا. هسه تتوقعون؟ راح نروح لل 506 وراح نحصل لنا سيارتين اثنين مال شخصين مشهورين، يعني شو اسمه، حصلناهم، يعني هم مشهورين، عندهم قناة على انستا واليوتيوب والتيك توك. هسه شو تتوقعون؟ هسه راح نروح وراح نحصل الموستنج والتشالنجر. هسه من رحنا شباب، راح اسالكم سؤال. هسه هاياكم راح نحصل سيارتين. هاي السيارة الاولى، تعرفون هاي مالت من؟ هسه شباب، هسه هاي السيارة مالت من؟ مالت مصطفى. مصطفى انا متابعه هو وعباس. مالت مصطفى وعباس، هذولا عندهم مسوون قناة على اليوتيوب وعندهم حساب على انستا وعلى التيك توك. هاي السيارة مالت مصطفى وعباس. السيارة مالت من؟ مالت مصطفى وعباس. عندهم أكثر من على اليوتيوب 187,000 مشترك على اليوتيوب، وسيارتهم موستنج GT الجيل السادس، ماكينة 5.0، 5000 سي سي، تنفس طبيعي، ومعدل عليها فلتر هواء شوته long tube headers، وضايف لك body kit شلبي GT 500.